الحب قسمه يا ابن الناس مكتوبة علينا، علينا انكتبها لحساس صدق مو بدينا. احس جنة وارد فوقي وانا اشتم عطرها، سمت نجمات من شوقي بس انت قمرها. للحب روحي مشتاق ما تصبر على فراقه، دموع البعد حراق ما بيحل قلبي. عوالي من ثمر ليله قلبي من غدم حاله، عيون دموع تبجيله وما بيحل قلبه. دقت قلبي من الاشتاق لعيون استهزني، واذا اي كلمه بيها فراق كلش تستفيد.